اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى من عدوان المعتدين ومن الغاصبين المحتلين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين يا رب العالمين. اللهم أطفئ الفتن وأذهب المحن والأوبئة والأمراض والأسقام عن المسلمين أجمعين يا رب العالمين. اللهم ارفع الفقر عنهم، اللهم أزل الأمراض والخوف والمجاعة عنهم في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام.